بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم راهي عندنا حوالي واحد 350. شوف، درنا لهم شلايض خضور، الله يبارك، ما شاء الله، كما راك تشوف. ارواح حاول يدير عندي، ارواح. ودرنا لهم مثوم وعندهم بوراك وعندهم اللحم الحلو المفيد. خاوتنا، شوف، راح ننصحكم بواحد النصيحة. الفريك اللي راهي تدور راهي هذه، parce que خدمت واحد العرس البارح وجاب لي السيد الفريك، والله يا خاوتي تقول راني في الرمل تاع البحر، نص فريك والنص رمل تاع البحر، parce que الرمل تاع البحر ما يبانش كي تشريها. alors ثم الحيطة والحذر، الحيطة والحذر. كي تشريو الفريك ردوا بالكم، ردوا بالكم. هكذا خاوتنا نقول لهم هذا ان شاء الله مبروك عليكم وجمع الله بينكم في الخير ان شاء الله، وانتم يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم وجزاكم الله خير وربي يحفظكم ان شاء الله، والسلام عليكم.